والله انا نستبعدها برشا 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 الحكاية ذي. الحق نتاع ربي، معناتها ماهيش اول مرة نعملوا دواء ولا حاجه، انا نستبعدها. كيفاش احنا عندنا تلقيح مطيشه ونطرقوا في حاجات؟ donc انت انا معناتها يظهر لي ما نجموش نصدقوا حاجة كيما هكا. après هو ما نعرفش كيفاش ووين وواحد، على خاطر c'est très grave اذا كانها بالحق.